بيها ب1000 انطيه، واكو بيها تريد ب500 انطيها. انا ما رجع اي واحد، واللي ماشي. ما عنده هم انطيه. ام غزل، السلام عليكم. عليكم. شلونك عيني؟ تمام. ام غزل، التعليقات كلها تحكي، تقول الدولمه ايش دعوه هلقى سعرها غالي. تمام، هسه انا راح اعدد لك ايش قد اخلي عليها. اول شيء لحم عراقي، ايوه تعرفون اللحم العراقي غالي، فانا يعني هذا الجدر الصغير اقل شيء اخلي عليه فد كيلو ونص. البهارات راح اعدد: ثوم وفلفل وهيل و حتى نسيت، وقرنفل وجوز الطيب، كاري، ماك ولا ومعجون. ايش قد تطولين بالوقت مالتها من تشتغلين الجدر الواحد؟ الجدر الواحد 6 او 7 ساعات. ليش هيك هالقد؟ وانظف الاشياء، يعني السلك كل واحد انظفه واحد، اغسله اكثر من مره، الكرفس، البصل، البوتيت، الباذنجان، هاي شغلات كلهن اغسلهن واثرمهن واحفرهن، وبعدين اجي اسوي الخلطة كلها والف يعني. ام غزل عيني، التعليقات كلها تحكي، يقول الماعون غالي غالي، سويتي ماعون اصغر؟ سويت من وراء التعليقات، سويت ماعون ب1000، اللي يجي ب1000 انطيه، واكو بيها تريد.